كيما راكم تشوفوا راني موجود كان غادي يطيح لي السطوانه. المهم وصات. المهم هاد الفيديو غادي تكون على الناس اللي كيخدموا في يوتيوب وعندهم قنوات يديروا مراجعة الهواتف والانبوكسينغ. غادي نوريكم هاد لاستيوس كيفاش تدخل شي واحد يطلب بك الاشهار وتدخلوا في وسط لا فيديو. سميتها هذيك الاخرى، كاين انبوكسينغ وكاين ريفيو. فوالا ريفيو مراجعة فتح العلبة. هاد الفيديو سبيسيال غير الناس اللي يخدموا المراجعات. بقى معنا الصد في هاد الفيديو تفرج لها حتى الثاني. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم. اللي بغى يجي يحسن مرحبا بكم، مرحبا بكم في لاشين تاعنا يوتيوب. اللي بغى يدخل يتابونا يشوف لي فلوغ تاع 2020. نديها الكلام كسكرت بدوم شوف بدون اما راسك اتابونا ويلا وصل درك لهاد اللحظه هذه دخل تابونا وخلينا شي كومونتير. اجي معك شي بروجي. السلام عليكم، فيديو جديد معكم. غادي نتكلموا على إيكغيك 6 6 اس. إيكغيك 6 اس خرج في 2020، اخر ما كاين عند الهواوي. غادي نعملو انبوكسينغ ونشوفو واش كاين موجود في هذا الهاتف. المهم قبل ما نبداو الفيديو نطلب بكم تشتركوا. بغينا نمروا 1000 ابوني، كلشي راه في يديكم الدراري. ابونيو يلا خليكم مع هواوي. موجود حاليا عند واحد لامي ديالي في التعليق. كيما راكم تشوفوا راني موجود في الصالون عند امين فلوغ. غادي دابا ندير عليكم واحد الطله تشوفوا. نخلي لكم لاشين ديالو في صندوق الوصف. السلام عليكم. غادي ان شاء الله يكونوا فيهم افلام قصيره، يكونوا فيهم حوايج بزاف بالنسبه لاكوافير ولي فلوغ، ويكون معنا التحكم ان شاء الله. هادشي اللي كاين. المهم راكم شفتوا كيما راكم شفتوا الصالون. هذا هو الصالون ديال السي امين. ونكملوا المراجعه ديالنا اللي غادي نعملوها على إيكغيك 6. نحل قدامكم ما نكثرش عليكم في الهضره. هو هانتا واش موجود فيه الساعه. كاينه كرتونه التليفون جاي داخل في الكرتونه. صندوق اخويا امين شوفوا هذا. هانتا هذا المهم نخليو الهاتف هنايا. واش موجود العلبة. هانتا العلبة فيها شارجور، ولكن لي كيت ما كاينينش على الدراري. لي كيت ما موجودينش، كاين غير كابل وشارجور. لا هاد السيري تاع إيكغيك 6 خرجت بلا لي كيت، باش ديروها في راسكم قبل ما تشريو الهاتف. المهم لابواطية هادي والهاتف ها هو. سمحوا لنا الديرونجمون تاع هاد لامونطورات اللي راهم يفوتو، يمكن مابقاوش تسمعونا مزيان. هانتا هواوي كي داير، عنده ديزاين زوين، كولور كروماتيك. هادي بلا ما نوريها لكم راه باينه بلي فيها كاتالوج وفيها داك فيها هاد المسمار ديال باش تخرج لابيس. المهم الهاتف ها هو كما تشوفوا. البصمه ديالو فيه كاميرا وحده، مكاينش كاميرات بزاف. 64 جيجا في الميموار و 3 جيجا في الرام، والباتري عنده 4500. غادي نشعلوه. ها هو الديكور ديالو. المهم خليكم مع هاد. المهم انا وصلت لهنا عارف باللي راك مهتم بهاد المواضيع اللي كنديرهم. يعني كنشرح اليوتيوبرز كيفاش يطلعوا القناه، المواضيع كي دايرين، النصائح، المونتاج. المهم نخلي لك تابوني تشترك في القناه ديالي. خليها لك في التالي غادي تلقى واحد يعني داير هكا دويره صفراء، هذيك هي لاشين ديالي. كليكي عليها سبسكرايب. وغادي نخليكم القناه تاع الفلوغر امين زروال، حتى هي القناه ديالو. الناس اللي تبغي لي فلوغ يقدروا يابونيو، راه كيدير لي فلوغ والافلام القصيره. يلا نخليكم يلا باي.